السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة مطبخ سامية. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم حابة نشارك معكم وصفة تاع غاتو اللي تقدروا ديروه لكل مناسبات. يكون بسيط، ياخذ شوية الوقت بصح يعني بمقادير مضبوطة، يعني ماشي حاجة ماشي بمقادير غاليين ولا. هنا اللي نحتاج نبدا بلا جينواز ولا بالبسكوي. 6 حبات بيض. الى عندكم بيض صغير تقدروا ديروه حتى 8، بصح الى بيض تاعكم كبير تقدروا ديروا 5 6 ماكسيموم، يعني ما تكتروش. 160 غرام فرينه. بالك ننقص شويه هكا برك على حسب الخليط تاعي. مي نورمالمون 160 غرام هذاك هو. هنا نحتاج زيت. هنا عندي حوالي 120 غرام. 120 غرام سكر، ونحتاج مغرفة صغيرة معمرة لافاني. نبدا ندير السكر مع البيض، نزيد لهم لافاني ونضرب. نزيد شويه نضربهم حتى السكر يذوب والخليط يتغير اللون. يعني لازم يكون كي شغل الموس. شوفوا كيفاش تغير اللون تاعو وتضاعف الحجم تاعو. الخليط راهو كي الكريمه، يعني كريمي خفيف. دوكا ندير الزيت. بصح نتوما كي ديروا كي تزيدوا الزيت لازم يعني تكملوا تضربوا، يعني تخلطوه او ميم طون. انا ما حبيتش يعني نمشي البيتران تاعي باش ما يديرلكمش الحس. لازم كي تزيدوه بشويه وتخلطوا تخلطوا ميم طون. انا هنا دوكا نزيد نخلطو مليح ومن بعد نكمل مع الفرينه. شوفوا الخليط كيفاش ولا ابيض و كيفاش يعني جا خفيف خفيف جدا. هنا نزيد الفرينه تاعي اللي هي 160 غرام ونخلطها بلا ماريز، ولا تقدروا ديروه بالفوي بصح بلا عقل برك. هكذا من التحت للفوق هكذا. ولازم تتاكدوا يعني بلي من التحت ما كاش الفرينه. شوفوا بالك تتخبى، دونك لازم لا ماريز تاعكم ديروها حتى لتحت وتجبدوا من التحت الا كاين فرينه ولا. انا نخلطها مليح. نزيد هاوليك الخليط تاعي بعد ما درت الفرينه. شوفوا لازم يبقى خفيف، ما تكسروش البيض كي ديروا الفرينه تاعكم، لازم تخلطوا غير بالعقل. هنا عندي السنيوه درت لها ورق طهي، ودوكا ندير الخليط تاعي هنا ونطيبها على 170 درجه. انا دوكا نزيد ندير واحده اخرى، ندير زوج. دوك هنا ومن بعد نولي باش نكملو نديرو الكريمه. نسقمها دوكا.
شوفوا بعد درت الميلونج تاعي في السنيوه. دوك نطيبها على 180 على 170 درجه عفوا. لازم الفرن تاعكم يكون مشعل مسبقا 10 دقائق من قبل. وكما قلت لكم قبل كي بعد ما تطيب نولي لكم باش نكملوا نديروا الكريمه. هنا ندير كريمه الباتيسير. نورمالمون تعودتوا عليها كيفاش نديروها. درتها شحال من خطره مع التحليات. سهله التحضير يعني ما تاخذش بزاف الوقت. هنا جبت المقادير. المايزينا عندي هنا حوالي 80 غرام. مغرفه كبيره فانيليا، تقدروا ديروا سائله ولا بودره كما تحبوا. السكر عندي 100 غرام. 4 صفار بيض. صفار بيض ضربتهم بالفرشيطه. وعندي نص لتر حليب. دوك ندير كلش هنا في الكاسرونه ديالي. ندير الحليب تاعي هكذا. ندير السكر، الفانيليا، ندير المايزينا والصفار. هنا نضربهم نخلطهم برد على بارد لمدة 5 دقائق هكاك. ومن بعد ندير الكاسرونه فوق النار. لازم تكون هاديه، ما ديروش النار تاعكم متوسط ولا اكثر. لازم ديروه النار هاديه باش المايزينا هذيك يعني كما يقولوا ما يكونش عندها الريحه تاع المايزينا. بس لو كان نديروا النار قويه ومن بعد كي تروحوا تاكلوها ولا كي تنحوها من النار تحسوا يعني بالرائحه تاع المايزينا ما تطيبش. انا نضربهم برد على بارد ونديرها فوق الكاسرونه حتى الكريمه تتقال. كي تحسوها بلي بدات تتقال تنحوها من الكاسرونه. ومن بعد نزيدو حوالي مغرفه كبيره تاع الزبده. بعد ما درت فوق النار الكريمه هايليك يعني تقالت. كي تقالت نحيتها. دوك زدت لها مغرفه كبيره معمره الزبده. نخلطها حتى تذوب الزبده. شوفوا بعد ما ذبت لي الزبده دوك الكريمه نخليها تبرد شويه. بصح كي تخلوها تبرد شويه لازم كل 3 إلى 5 دقائق تجبدوا فوي تاعكم ولا مغرفه تحركوها يعني تخلطوها باش ما ديرناش الطبقه الملفوقه هذيك الطبقه اللي ماشي مليحه. ومن بعد كي تحسوا بلي بردت يعني بردت شويه ما راهيش سخونه بزاف تغطوها بكيس بلاستيكي. وبصح الكيس بلاستيكي هذاك لازم ديروه من الفوق لازم يمس الكريمه باش ما ديرناش تاني طبقه هذيك السفلانيه. ودوكا نروح نوجد يعني كريمه لا كريم شانتيي. كريمه شانتيي ندير برك بودره شانتيي مع حليب نخلطهم. ندير حوالي 3 كؤوس ولا 3 كيسان تاع كريمه شانتيي مع تاع بودره شانتيي ومع 2 كيسان تاع الحليب يكون بارد. لازم يكون بارد باش تنجح لكم لا شانتيي تاعكم. ومن بعد نولي لكم باش نكملوا الكاطو تاعنا. دوكا نجبد الكريمه تاعي نحيلها الورق البلاستيكي. ندير هنا عندي الكريمه شانتيي
درتها كما قلت لكم قبل. ندير لها شويه حتى تشوفوها بلي يعني ولات خفيفه كي لاموس. هكذا ونخلطها. تقدروا ديروا بالفوي ديريكتومون ولا يعني بمغرفه ولا كيما تحبوا. لازم الكريمه تاعكم تولي خفيفه. هايليك الكريمه من بعد ما درت لها كريمه الشونتيي لازم تحسوا لها بلي زاد خفافت، يعني ما راهيش عاقده. هكذا دوكا نبدا عندي درت شربات يعني الماء مع شويه سكر وفانيليا. نتوما تقدروا ديروا قارص ولا اللي تحبوه، نكهه البرتقال. عندي البسكويت تاعي كما قلت لكم درت زوج وكل وحده قسمته على زوج. دوك نبدا نشرب في البسكويت تاعي ولا في الجينواز. هنا كاين خطوات اللي ما وريت لكمش، يعني اللي شفتها بلي ماشي صعبه ولا ماشي اسونسيال ما وريت لكمش باش ما الفيديو ما يجيكمش بزاف طويل. وكل وحده كيفاش تحب يكون الكاطو تاعها مشرب بزاف ولا لا. يعني الكاطو راهو ديجا خفيف ما كان له نشربوه بزاف. دوكا ندير الطبقه تاع الكريمه الباتيسير. ندير طبقه تاع كريمه الباتيسير. نشاء ولا نشاء ذره ولا مايزينا تقدروا تنقصوا منها شويه. تقدروا ديروا غير 60 غرام باش ما تجيكمش بزاف ثقيله. ندير كامل من الفوق. لو كان نجبد سباتول ونسقمها. تقدروا ديروا كميه لاباس بها باش تجيكم يعني ما تجيكمش بالطبقه بزاف رقيقه. نجبد سباتول وندير ونسقمها. هكذا
دوكا نزيد طبقة البسكويت. نزيد نشربها شويه. اسمحوا لي. هنا ندير كامل الطبقه تاعي كيما الاولى، ندير نشربها ونزيد الطبقه تاع الكريمه. هنا بعد ما كملت الطبقات برك البسكوي الاخر، يعني الكاطو الاخر خليته ولا النص الاخراني كاع خليته درتو من الفوق. كي حبيت نرفدو باش نحطها من الفوق تكسرت لي شويه خفيفه وتكسرت لي. نتوما يعني كي تجبدوهم لازم ديروا غير بالعقل باش ما تكسرلكمش هكا كامل. ونحيت الاطراف شويه هكا زايده. دوكا نبدا نزينها في كامل من الفوق وفي الاطراف. ندير بصح الاخرانيه هذه ما درتلهاش شربات ولا سيرو. نديرو غير بالعقل. يعني معليش الا ما درناهاش يعني سوا بصح بليسك نديرو لها تزيين من الفوق من بعد. درتها خفيفه من بعد راهي تتكسر بالخف. نزينو كامل الاطراف تاني. هنا درت بعد ما زينت الاطراف وكلش غلفت الكاطو تاعي بالكريمات شانتيي. درت في الاطراف الكاوكاو اللي محمص ومرحي بقشورو مرحي متوسط. اسمحوا لي برك ما قدرتش نوري لكم قبل، ما قدرتش نفيلمي ونخدم en même temps. مي جو بونس نورمالمون تقدروا يعني ديروه كيف كيما هكا بلا ما نوري لكم كيفاش درت. ديروا غير هكا الكاوكاو هذاك تلصقوه في الاطراف. هنا من الفوق هذاك الكاوكاو هذاك اللي بقى لي برك ما حبيتش نرميه درتو شويه من الفوق. دوكا في لابوشادو درت كريمه الشونتيي. نزين الكيكه تاعي ولا الكاطو تاعي بهاديه. هذا تقدروا ديروا يعني تزينوا كما تحبوا، ماشي شرط يكون كما درت انا. يعني درت حاجه سامبل، حاجه خفيفه وما ما تاخذش يعني حاجه بزاف الوقت.
هاوليك بعد ما زينتو، يعني سمحوا لي برك ما وريت لكمش كل الخطوات، ما وريت لكمش كلش بصح، باش برك ما يجيش الفيديو طويل ونطول عليكم. وريت لكم برك الديبو وكملت بان بلا ما نوري لكم. هنا درت من الفوق لي سوريس كونفيت. نتوما تقدروا تزينوا كيما تحبوا. وفي الاطراف كيما قلت لكم قبل درت الكاوكاو اللي محمص ومرحي متوسط. هاوليك الكاطو ما راهوش بارفي كيما لازم الحال بصح، يعني جا هايل وريحته تاع الكاوكاو جات تهبل، ولي سوريس تاني كي درتهم من الفوق جاو هايلين. ودوكا نقسم لكم باش تشوفوا من الداخل. تقدروا ديروا لي فريز بنان ولا كيوي، يعني اللي تحبوا، ماشي شرط هكذا. هاوليك نوري لكم مليح من الداخل. شوفوا الكريمه جات هايله، يعني جات خفيفه. ميم الكاطو هذا كي طيبته جا خفيف. برك تشربوه وكيما يعني تقدروا ما تشربوش الا ما تحبوش يكون مويي. انا نحب الكاطو يكون مويي. دوكا الا عجبت لكم الوصفه تاع اليوم ما عليكم غير ديروا جيم، بارطاجيو، ما تنساوش تشاركوا في القناه باش يوصلكم المزيد من الجديد. والى اللقاء مع وصفه جديده ان شاء الله.